بسم اللہ الرحمن الرحیم قادر رب قد ترى قضان كقهكر نقول بكرقار ما كركش في كيكوش بحق قلانس قطب القوم كامل كناكن ككركري تقبل بقبول قرب كس عن الكرام كيا قيوم بكوكم يا في كيكات بكفكفة كفكفه فقهر كتامي بقسم كفنه يا كبيو. بسم اللہ الرحمن الرحیم قادر رب قد ترى قضان كقهكر نقول بكرقار ما كركش في كيكوش محك كلانس قطب القوم كامل كناكن ككركري تقبل بقبول قرب كس عن الكرام كيا قيوم بكوكم يا في كيكات بكفكفة كفكفه فقهر كتامي بقسم كفنه يا قويو. بسم اللہ الرحمن الرحیم قادر رب قد ترى قضان كقهكر نقول بكرقار ما كركش في كيكوش بحق قلانس قطب القوم كامل كناكن ككركري تقبل بقبول قرب كس عن الكرام كيا قيوم بكوكم يا في كيكات بكفكفة كفكفه فقهر كتامي بقسم كفنه يا قويو. بسم اللہ الرحمن الرحیم قادر رب قد ترى قضان كقهكر نقول بكرقار ما كركش في كيكوش محك كلانس قطب القوم كامل كناكن ككركري تقبل بقبول قرب كس عن الكرام كيا قيوم بكوكم يا في كيكات بكفكفة كفكفه فقهر كتامي بقسم كفنه يا قويو.